لا عليكي فده طعمه احلى من شكله ولا لا؟ طعمها فظيع، مش هتحسي انت اصلا بتاكلي كوسه. بصوا بقى مع الرز الابيض بقى بالزبده، اصلا مش محتاجه تعملي اي حاجه جنبها، الصوص مع الرز مع الكفته. بصي طبق كامل متكامل حرفيا. انت اساسا غلطتي في حق هذا الطبق وقلتي ايه؟ ازيكم عاملين ايه؟ وحشتونا جدا. ايه انت ساكته يعني لغايه دلوقتي؟ انا مؤدبه. نعم؟ انا كدت عليكي الحلقه اللي فاتت، قلت يا بنتي خليكي مؤدبه وايه. ايوه استني وما تقلقش سكرتي النهارده. ايوه لو ما بتقوليش اسكتي واخدين بالكم. ما علينا، هعتبر نفسي ما تقليش اسكتي ولا اي حاجه خالص. طبعا احنا النهارده جايين لكم بوصفه الدربكه دي كلها. عايزه اقول لكم كل دي حاجات موجوده في كل بيوتنا، وصفه اقتصاديه جدا وفي نفس الوقت هيلثي جدا، يعني صحيه من الدرجه الاولى. بس نسيتي تقولي حاجه صغنونه يا جيجي. إيه؟ ان الوصفه دي هم اللي طالبينها طبعا. واحنا بنعملها عشان خاطر في حد طلبها مننا في الكومنت. بالظبط كده. وان شاء الله احنا معاكم في اي وصفه انتوا تطلبوها بس مننا، واحنا هننفذ فورا. بالظبط ان شاء الله. عندنا النهارده صينيه كوسه باللحمه المفرومه، او انا بسميها الكوسه بالكفته. تمام. طبعا انا عندي الولاد ما كانوش بيحبوا الكوسه خالص، فانا قعدت كده افكر كده ودعبس لحد ما لقيت وصفه كوسه كده لطيفه، قلت اجربها. جربتها وبصراحه كانت مفاجاه. تمام. انها صحيه جدا، الكالوريز اللي فيها تعتبر تكاد تكون معدومه، فبناكل منها براحتنا. كمان انا عملتها للولاد في الحضانه واتبسطوا بيها جدا جدا جدا. المهم الولاد يعني عجبتهم جدا جدا، فقلت اشاركها معاكم. نبدا مع بعض كده ونشوف وصفتنا مقاديرها ايه. هنحتاج كيلو كوسه، وزي ما انتم شايفين انا منضفه الكوسه عادي. ده اختياري انك تعملي الشكل المموج ده، اختياري وبنعمل بالمقوار. بصوا انا مفضيه الكوسه من جوه. انت لو حتى فضيتيها خالص بالشكل ده مفيش اي مشكله، يعني انت هتلاقي وحايد انا سايباها مقفوله، في وحايد فتحت، فعادي جدا. كده كده اللحمه بتمسك نفسها وما بتخرجش خالص منها، مش زي الرز بالظبط. فده شكل بعمله وانا بحبه جدا الشكل ده، لانه ما بيهدرش كتير من الكوسه. وده شكل تاني اللي هو المراكب او القوارب. احنا القوارب دي بنعملها بطرق كتير جدا هنا في مصر، بس النهارده هنعملها بطريقه مختلفه شويه. ان شاء الله هنعمل لكم اكتر من طريقه للكوسه، بس النهارده طريقه بسيطه وهتعجبكم ان شاء الله. ان شاء الله. عندنا بصي ربع كيلو لحمه مفرومه، حته لحمه متبقيه وما كنتش عارفه تعملي بيها ايه، فقلت تخليها في الفريزر، هو كده بالظبط. وعندنا بصلايه مفرومه. عندنا سيبكم من كل الصف اللي على الجنب ده دلوقتي. عندنا شويه بقدونس مفرومين. تمام. عندنا معلقه ملح، نص معلقه ملح. بصي يعني ايه، على قد قطعه اللحمه هتستخدمي ملح، وحبه فلفل اسود، بلاش نقول مقدار، بصي رشه. تمام. أيوة. طيب ده بالنسبه لعجينه الكفته. نيجي بقى للصوص. نيجي للصوص. الصوص عندك كوبايه ميه، وهيبقى عندنا معلقه صلصه كبيره، صلصه معجون طماطم، معلقتين زيت، وعندنا بقى التوابل بتاعتنا فلفل وملح. عندنا عشان بس نبين الوانها الجميله دي. عندنا فلفل وملح ابيض، وعندنا كمون، وعندنا بابريكا، وعندنا كزبره ناشفه. اوكي. معلقه صويا صوص كبيره، وفص ثوم واحد مطحون واحد بس. تمام. اوكي. طيب نبدا مع بعض. معانا البوله بتاعتنا. اشتغل. يلا نبدا مع بعضين. اول حاجه طبعا ممكن ترجعيهم كده عشان بس الاضاءه. اوكي. احنا مش ناقصين اصلا حول. هننزل باللحمه المفرومه بتاعتنا بالشكل ده، ننزل عليها بالبسلايه. بالبسلايه. تمام. اهو كل الحاجات اهو ننزل بيها مره واحده اهو. بعد كده هنروح نازلين. بصوا بقى هقول لك على حاجه، المفروض نقعد نقلب ده لوحده وبعدين نقلب. بصي انت انزلي بكله كده كده، كله هيميكس في بعضه، مش هنلاقي اي حاجه خالص يعني. بالشكل ده ننزل بالفلفل وننزل بالملح. اوكي. حاجه تانية بطل؟ لا، نحجم بقى. يلا مع بعض اهو. كوتي ايه يا فريده؟ انا بساعدك، ده انا فويس اوفر ده. اهو بالشكل الجميل ده. بصوا يا عجينه كفته بسيطه جدا ولا فيها اي حاجه. عايزه اقول لكم انا عملتها مره بقدونس ومره من غير بقدونس. بالبقدونس بصراحه كانت احلى بكتير جدا. بصراحه هو البقدونس يعني بجد بيحلي اي حاجه. بالظبط كده. هو اي نعم يعني اكتشافه عند الراجل صعب، بس بنلاقي. عارفه انا بقيت اعرفه بالريحه. ايوه. والله. انت ايه يا ابني؟ انت كزبره ولا بقدونس يا حبيبي؟ تكذب علينا؟ والله ساعات كتير في اول جوازي كنت بجيب ولا هي مش هي. بصي هاتلي من كله وانا هجرب وادوق. كده عندنا الايه؟ اتعجن. الميكس بتاعنا اتعجن. تمام بالشكل ده. نشطف ايدينا ونيجي نكمل بسرعه عشان بزهق. نكون مجهزين الصينيه بتاعتنا. الكوسه العجل. نكون مجهزين الصينيه بتاعتنا بالشكل ده. بس لازم برضه يا جين نقول ان هي تبقى صينيه غويطه، مش صينيه حرفها مفتوحه وحرفها قصير، علشان لازم الصوص يبقى مغطيها. تمام. هننزل بقى نيجي كده ونبدا. طبعا اللي هي عادي انت هتمليها كفته، هتملي كفته عادي، لان كده كده الكفته بتكش شويه. تمام. مثلا القارب بيتحشي بالشكل ده، وفي الاخر بتلاقيها ما شاء الله كانها صباع كفته بالظبط.
ايوه بصراحه طعمها فعلا حلو قوي. انا من الناس اللي ما كانش يعني مش ما بحبهاش بس ما بستلطفش طعم الكوسه. بس بصراحه الطريقه ديت وانا الكوسه ما بتتقور ما فيهاش حاجه بالظبط. ويعني بصراحه طعمها بيبقى لذيذ وفكره جديده غير المحشي وغير لبكه المحشي. لا وكمان الصوص اللي هنسقيها بيه عشان هي بتستوي فيه فبيطعمها جدا جدا. دي حقيقه، لان هي الكوسه مشكلتها انها ميعه. ايوه دي حقيقه، هي دي مشكله الكوسه على فكره. عشان كده يقول لك لما تيجي تعملي محشي كوسه اوعي تسوي الكوسه لوحدها في حله منفصله. أيوة. لازم تسويها مع الفلفل مع الباذنجان مع وتحط لها كده في الشوربه توابل كده ايه اللي هي تديها نكهه وطعم. بالظبط كده، علشان الكوسه للاسف الشديد بتسرد ميه فمش بتلاقي طعم. بتسرد يعني بتنزل ميه. ما هما بيقولوا كده الناس الكبار. ماشي الناس الكبار، انت مالك بقى؟ ما هو احنا كنا بنسمع الناس الكبار بيقولوا كده. ماشي انت بقيتي انسانه ناضجه. فبقيت ناس ولكن كبار. مش للدرجه دي. فبقيت ناس كبار. يلا احنا طبعا بنعمل كوسه يا جاد. ايه؟ كوسه غوايش عجل عجل ولازم واحنا بنعملها نقول لها ايه؟ ايوه نغني لها عشان تطلع حلوه. نغني لها خلاص اهو. بس والله شكل الصينيه يعني حاجه كده ما يعني ايه فاخر من الاخر. عايزه اقول لكم اصلا كمان تقديمها والله العظيم تحفه بجد فعلا بتبقى حلوه قوي. وبعدين بتبقى من الوجبات الحلوه اللي هي مقبلات رمضان. طبعا بيبقى طبق جانبي ما ينفعش يبقى طبق رئيسي، بس لو عندك عزومه بيبقى سهل واقتصادي. وفي نفس الوقت يعني بصوا ما شاء الله مثلا كيلو كوسه وربع كيلو لحمه طلع لنا مثلا كميه قد ايه. طيب في نفس البوله بتاعتي كده زي ما انا اهو. انت مركزه على الكوسه حضرتك ايه؟ ايه ده ماشي. والله تصدقي زي بوله. طيب في نفس البوله بتاعتنا هننزل بمعلقتين الصلصه. ايوه بس اهم حاجه احنا نازلين نقول ايه؟ بوله فريدة على فكره الناس كده هتاخد عنك فكره مش لطيفه خالص. طيب هننزل بمعلقه كده ايه حبه ميه في قلب ايوه اوكي. نزلنا بالصلصه بتاعتنا نديها تقليبه. عايزين كوسه. ننزل بفس الثوم بعد فص الثوم بمعلقه الزيت. معلقتين الزيت. تمام ماشي. ننزل بالتوابل. ننزل بالصويا. اي لاف صويا بحبها جدا. طيب كده دينا اهو نزلنا بايه. طيب انا شايفه ان الصوص تقيل شويه فريده، ممكن اضيف له سكه ميه. كده احنا عملنا ميكس اهو كل حاجه. عايزه اقول لكم ريحه الصوص ده جميله جدا فعلا. ريحته لطيفه قوي وطعمه والله احف يعني. انت دوقتيها اساسا صح؟ حصل. انا اكلتها من العيال في الحضانه. طيب معانا دلوقتي اهو الصوص بتاعنا زي ما احنا شايفين. طبعا ايه هو كثيف شويه بس انتوا الكوسه اصلا بتنزل تمام. هننزل بقى كده على ايه كل حبه كوسه كده بسن سخنانه. على فكره انا في ساعات بحط له دبس رمان بس انا للاسف ما بيعجبنيش دبس الرمان على البارد تمام. فانا وهو كده مش اصحاب قوي على البارد يعني فسامحوني. بس احنا لو حطينا دبس رمان عادي قشطه مش هيقول لا. بس هي بصراحه كده بالطريقه دي لطيفه جدا مش محتاجه اي اضافات كده. تاخد بقى الوش. عايزه اقول لكم هي لسه ما طلعتش على النار وبجد ريحتها هو السر كله مره رهيبه. السر كله في الصوص دي ده والله. لا بجد جربوها هتشرفكم ان شاء الله قدام ضيوفكم في اي عزومه. الخطوه الجايه بقى قبل ما نروح على النار يا قلبي لفه الفويل، لان الصينيه المربعه الجامده بتاعتنا دي حضرتك ما فيهاش غطا. هنعمل ايه بقى؟ هنغطيها بفويل. بالظبط هنعملها احنا غطا. هنغطيها بفويل. عايزه اقول لكم اول مره عملتها فالكوسه بتحب الاول تكتميها بالبخار شويه. فسبتها من غير غطا. الكوسه من تحت مستويه ومن فوق احط الجوكه مش عايزه تسخن. بصوا يعني كانت تجربه فله يعني. في الاخر بقى رحت قلبه كوسه هنروح على النار تمام ونحطها مع بعض. طيب اول 5 دقايق هنحطها على نار عاليه اهي فريده. اول 5 دقايق بس يعني يا دوب تسمعي صوت الايه بالظبط كده. تروحي بقى مهديه النار وسايباها بقى صح. يعني ربع ساعه تلت ساعه كده لحد ما تبداي تكشفي الفويل بتاعها ده من عليها وتشوفي بقى استوت ما استوتش وتبداي تتابعيها. وبعدين احنا برضو معاكم هنفتح عليها مع بعضينا قشطه. يلا ورجعنا معاكم تاني كده بعد تلت ساعه بالظبط. بصوا شربت ميه كامله. لو جربتيها كده بسكينه او بطرف معلقه سكينه ثانيه هتلاقوها يعني خلاص دابت تقريبا. هي بصوا مش مستحمله. السكينه بتدخل جامد جوه. دي حقيقه. بصوا بقى هنعدل بقى اللي مميلين دول ونبدا بقى ايه. بصوا الصوص اللي تحت تقل ازاي بقى رهيب. دي اختياري للمره المليون. الناس اللي عامله دايت الجبنه مش بره الدايت.
الجبنه بره الدايت، ها الجبنه بره الدايت ماشي، عشان بس نبقى متفقين يعني. هنحط بقى ايه قطع كده جبنه على الوش. بصي هي بتديها لون لطيف كده في الاخر. بصي يعني اديها رش، اديها رش. احنا دي عشان احنا عندنا جبنه اللي هي الصوابع فانا قطعتهم يعني متقطعه، فعشان كده جيجي بترصهم. لكن لو انت عندك المبشوره يا سلام بقى لما ينزل على الصوص. وعايز اقول لك والله العظيم ممكن بعمل لها طبعا لما بتبقى بره الدايت يعني، بعمل لها معلقه بشاميل جديده اللي هو ايه معلقه مع نص كوبايه أيوة لبن تمام، واروح بقى حاطه ايه حبه الجبنه الموتزاريلا دول عليهم. ممكن لو عندك كريمه بقى مدام بره كله بره الدايت بدل خلاص بقى قررنا عارفه بقى مع الصوص ده معلقتين كريمه كده بس يلونوه. بصي بقى طعميها بقى يا نهار بجد بتبقى مره رهيبه. ماشي. مفيش مانع ان كام حته جبنه تقع في قلب الصوص عشان هي هتغمسهم يعني عادي جدا يعني. انتوا عارفين جاي اي حاجه في الرغيف جايه فيها. شكرا. طبعا احنا مولعين شغالين الشوايه دلوقتي حالا وهي مستنيانا بقى. اهو طيب احنا كده بنطفو على الطبق طراز ايطالي بحيث تبقى كوسه باللغه الايطاليه. ننزل بقى بيها كده تحت الشوايه الجبنه تسيح وتاخد لون. ايوه يلا يا فندم يلا 1 2 3. انا واقفه على عيني. بصوا دلوقتي شكلها لسه طالعه من تحت الشوايه، جبنه ساحت وخدت لون بجد شكلها تحفه. يلا نغرفها مع بعض. تسلم ايدك. طلعت الطبق يتحدث عن نفسه، مش محتاجين نتكلم اساسا. عايزه اقول لكم بصوا شكله، بصوا شكله بجد رهيب. بالله عليكي فده طعمه احلى من شكله ولا لا؟ طعمها فظيع، مش هتحسي انت اصلا بتاكلي كوسه. بصوا بقى مع الرز الابيض بقى بالزبده، قلبي الصغير لا يحتمل والله. اصلا مش محتاجه تعملي اي حاجه جنبها، الصوص مع الرز مع الكفته. بصي طبق كامل متكامل حرفيا. انت اساسا غلطتي في حق هذا الطبق وقلتي ايه وقلتي مقبلات. لا. وانا لا اقبل هذه الاهانه. لا بس انا قلت في العزومات ينفع طبق جانبي محترم. ما هو طبق جانبي محترم بصراحه. بس جيجي نعم معلقتك بقى الجميله كده، اجيب طبق طيب ودوقي لي ودوقي لي 7 9 مش كانوا 9؟ معلش انا قلت بقى عشان نعمل حساب غيرنا. ممكن ناخد قارب من هذه القوارب البشعه الفظيعه ونبدا بايه. بصي بصوا الجمال. خلي المطه بتشيلي عليه. انت عينيا يا قلبي ده انت تأمري. بصي يا لهوي قلبي يا ناس. دوقي. لا وانا اتشليتها دوقي. يلا دوقي بقى ودوقيني تاني. ايه ده انت بايعاها خالص. بصراحه طعمها رهيب. دوق فريده الاول. دوقي يا وزتي. دي التريقه اللي بتقولي الحقيقه يا فريده. بجد والله العظيم جربوها، اوعدكم ان انتوا مش هتندموا حقيقي. اي حد ما بيحبش الكوسه دوقي الطريقه دي هياكلها. اتبسطنا قوي ان احنا كنا معاكم، وما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب. ولو ليكم اي وصفات حابين ان احنا نعملها لكم شرفونا بطلبكم واحنا هننفذها فورا ان شاء الله، ودعمونا عشان تلاقونا. باي.